شاء الله تبارك الله. بسم الله ما شاء الله. هلا والله ومرحبا، اسعد الله مساءكم. الطبخة هذه غير تقريبا، هذا راح اسويها عن طريق الرمل، اللي هو يد خروف، جزء من الأضلع اللي يحتاجه فقط ملح، وهو المكون الرئيسي. بس عندي من جهتين طبعا، وراح اكمل الخطوات. طبعا راح اطمعها شحم شوي من الليا، بقطعها واوزعها عليها، طبعا بدون زيت بدون اي شيء الا وين طالعين بالخيشه اللي فيها اللحمه، راح نوديها على التربه ان شاء الله. بس اضبط لها خيشه وارجع شباب كمل. نبي ننظفها. ايوه ممتاز. طيب ما شاء الله تبارك الله. هذه 3 ساعات، طبعا لو اخذت لها زيادة راح تكون افضل من كذا. ما شاء الله تبارك الله. بسم الله ما شاء الله. تعال هنا يا تركي، تركي ايش تجيك هذه؟ عرفت كيف؟ هذه من الموزات، سميه فيصل جاء لها